هناك ما هو أعظم من الإنفاق في سبيل الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حديث اليوم عن حقوق الزوجة أو واجبات الزوج، لأنها يعني هناك علاقة عكسية بين الحقوق والواجبات كل من الزوجين. حقوق الزوجة هي واجبات الزوج، وحقوق الزوج واجبات الزوجة. ولكن يعني ينبغي أولا معرفة الهدف أو الحكمة من الزواج. يقول تعالى: هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. ويقول جل شأنه: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. ويقول صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود. من خلال تلك النصوص وغيرها يمكن القول إن الهدف الأول من النكاح هو المؤانسة والاستقرار النفسي والسكون القلبي. ثم يأتي الهدف الثاني وهو تحصيل النسل. ثم الهدف الثالث هو التحصين من الفساد، فالزوجة سبب لطهارة القلب وتقوية له على العبادة. فإذا ما ثبت أن الزواج كله مودة ورحمة ورغبة في التحصين والمؤانسة، ينبغي العلم إذن بأنه لا بد من إحاطة ذلك بسياج المعروف. يقول تعالى: وعاشروهن بالمعروف. فإن علاقة الزواج هي من أسمى العلاقات وأقدسها، وهو عقد ليس كسائر العقود، وليس من عقود المعاوضات ولا من عقود التبرعات، ولا يشبه أي عقد من العقود الأخرى، ولا ينبغي النظر إليه على أنه علاقة مادية بحتة، لأن ذلك يفسد العلاقة. إذا فما هي حقوق الزوجة؟ تتلخص حقوق الزوجة، وهي ما ذكرنا أنها واجبات الزوج، في القوامة والإنفاق والمعاشرة بالمعروف ورعاية الأبناء وتربيتهم. فنبدأ أولا بالقوامة، حيث يقول تعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. الرجال قوامون جمع قوام، والقوام صيغة مبالغة من القيام. قيم القوم هو سيدهم، وقيم المرأة هو زوجها، لأنه يقوم بأمرها وما تحتاج إليه. والمقصود في الآية، في القوامة في الآية، أن الرجال متكفلون بأمور النساء ومعنيون بشؤونهن. فالقوامة على الأسرة في النظام الإسلامي هي قوامة رعاية وإدارة، وليست قوامة هيمنة أو تسلط. وكذلك الأفضلية ليست أفضلية ذاتية عند المولى جل وعلا، وإنما هي أفضلية مناسبته للوظيفة التي كلف بها والتي حمل أعباءها. فالزوج هو المعني بشؤون المرأة ومؤونتها وكل ما تحتاج إليه، لأن المولى جل وعلا قد رفع الرجل درجة بتلك القوامة. وفي ذلك إشارة إلى أمرين مهمين جدا في الحقيقة. الأول هو حض الرجال على الاستزادة في الحق وحسن العشرة وترك الضرار. والثاني تقارب خطو كل من الرجل والمرأة، وللرجال عليهن درجة تدل على تقارب خطو كل من الرجل والمرأة. ومن هنا فإنه لا يجوز أبدا للزوج أن يتكلف من القوامة ما ليس منها. وأعني هنا أن مفهوم القوامة على ما ذكر هي خير كلها ورحمة كلها للمرأة، خير ورحمة وإحسان وعدل ولطف، دون الاستبداد بالزوجة أو التسلط عليها أو التعسف في استخدام حق القوامة، وإلا تبدل معنى القوامة إلى قهر الذي تعوذ منه النبي صلى الله عليه وسلم، حيث كان يدعو في بعض دعائه: اللهم إني أعوذ بك من غلبة الرجال، وفي رواية من قهر الرجال. الغلبة والقهر بمعنى واحد، وغلبة الرجل شدة تسلطهم، والنبي صلى الله عليه وسلم تعوذ من غلبة الرجال لما في ذلك من الوهن في النفس والمعاش. اقرأ في نهاية آية القوامة: إن الله كان عليا كبيرا، إشارة إلى النهي عن الظلم، أي إن علت أيديكم عليهن فاعلموا أن قدرته تعالى عليكم أعظم من قدرتكم عليهن. الحق الثاني من حقوق الزوجة هو الإنفاق.
يقول تعالى: وبما أنفقوا من أموالهم، الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. ويقول تعالى: لينفق ذو سعة من سعته. وروي عن معاوية ابن حيدة قال: قلت يا رسول الله ما حق زوجة أحدنا عليه؟ فقال صلى الله عليه وسلم: أن تطعمها إذا طعمت وتكسوها إذا اكتسيت. والنصوص الشريفة أوضحت حكم النفقة، وهو الوجوب وأنواع النفقة من لزوم المأكل والملبس والمشرب والمسكن وما إلى ذلك، ولكنها لم تتناول سببا لوجوب النفقة، إلا أن النفقة هي على أرجح الأقوال هي واجبة بحكم العقد، عقد النكاح وفقط. يعني سواء نشزت المرأة أو كانت طائعة لزوجها، وسواء احتبست في داره أو خرجت، عقد النكاح دون قيد أو شرط. وجوب النفقة على الزوجة بعقد النكاح دون قيد أو شرط. فإن عقد الزواج في الإسلام فريد في نوعه، فلا يصح تشبيه نفقة الزوجة بالأجرة. يعني هو في هناك أقوال من يقول أن الناشز تسقط نفقتها، ولكن حين نقرأ قوله تعالى: واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، بين عقوبة النشوز إحدى ثلاث: إما الوعظ أو الهجر أو الضرب غير المبرح، وليس من بينها أن تسقط نفقتها، فذلك قول قد غلبه الصواب. وكذلك الذي يقول إن مكنته من نفسها فعليه النفقة، وإن أبت أو عصته فتسقط نفقتها. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت أن تجيء، لعنتها الملائكة حتى تصبح فقط. أوضح أن العقوبة هي لعنة الملائكة حتى تصبح، وليس حتى طوال عمرها يعني. أما كونها محبوسة على خدمته فإن هذا اللفظ يعني قد جانبه الصواب أيضا، لأن من المعلوم أن الحبس فيه ذل ومهانة للمحبوس، والشريعة الإسلامية لم تأتي إلا بكل ما فيه إعزاز وإكرام للمرأة. فيعني كون أن الزواج عقد احتباس للزوجة على زوجها، الحبس في الأصل عقوبة. يعني في قوله تعالى: فأمسكوهن في البيوت، الإمساك في البيت وهو عقوبة، الحبس عقوبة. يعني رغم أن الآية منسوخة، ولكن يظل ذلك وصفا للعقوبة. من عقد الزواج لا يصح كما قلنا تشبيه نفقة الزوجة بالأجرة. أما تقدير النفقة فيرجع إلى أمرين: الأمر الأول هو الكفاية، والأمر الثاني هو حال الزوج من الغنى والفقر. فأما الكفاية فنجدها في قول النبي صلى الله عليه وسلم لهند: خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف. فهنا الكفاية، ويراعى في الكفاية هو حاجتها إلى الطعام من أوسط ما تطعمون، والمسكن بالمرافق، واللباس والعلاج. كما أن الكفاية تتفاوت من بلد لآخر ومن زمان لآخر، يرجع التقدير المضبوط لها إلى أهل الخبرة وإلى متوسط حال الناس. أما الأمر الثاني في كيفية تقدير النفقة، حال الزوج من الغنى والفقر، فنجد ذلك في قوله تعالى: لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. ثم نأتي للدينار أعظم أجرا من الإنفاق في سبيل الله. يقول صلى الله عليه وسلم: دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك، أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك. النبي صلى الله عليه وسلم في أول الحديث يذكر الدينار الذي أنفقته في سبيل الله، في سبيل اللي هو الغزو أو الجهاد في سبيل الله، أو يمكن أن يحمل على العموم في سبيل الخير عموما. ثم يقول: دينار أنفقته في رقبة، أي في إعتاقها. ثم في نهاية الحديث: دينار أنفقته على أهلك، الزوجة والأولاد. ينبه النبي صلى الله عليه وسلم أن هذا هو أعظم أجرا من الدينار الذي أنفقته في سبيل الله. الحق الثالث من حقوق الزوجة هو المعاشرة بالمعروف. يقول تعالى: وعاشروهن بالمعروف. والمعاشرة بالمعروف يقصد بها حسن صحبة الزوجة، فإن ذلك أهدأ للنفس وأهنأ للعيش.
والمعاشرة بالمعروف تقتضي عدة أمور ينبغي أن يفطن الزوج إليها، ومن هذه الأمور أن يلاعبها ويلاطفها، وذلك في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: كل شيء ليس من ذكر الله فهو لهو أو سهو إلا 4 خصال، وذكر من بينها ملاعبة الرجل لأهله، يعني مشي الرجل بين الغرضين اللي هو الرمي وتدريبه على الرمي، وتأديبه فرسه، وملاعبته أهله، وتعليمه السباحة. هذه هي ال4 خصال كي لا نترك الحديث هكذا. من أيضا من بين الأمور التي تقتضي المعاشرة بالمعروف مداراتها واحتمال غضبها ومعرفة غضبها ورضاها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول لعائشة: إني لا أعرف غضبك من رضاك. فهي يعني سألته: وكيف ذلك؟ فقال صلى الله عليه وسلم: أما إذا كنت عني راضية فإنك تقولين لا ورب محمد، وإذا كنت علي غضبة تقولين لا ورب إبراهيم. فسيدة عائشة أقرته على ذلك وقالت: نعم يا رسول الله، والله ما أهجر إلا اسمك. ومن أيضا المعاشرة بالمعروف ألا يسيء إليها، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت. والتقبيح يعني ألا يقول لها أنت قبيحة أو قبح الله وجهك، أو حتى لا يسيء إليها لا نفسيا ولا معنويا، لأن ذلك من الأمور المنهي عنها. ويعني من آخر الحقوق، حقوق الزوجة رعاية الأبناء وتربيتهم، وهو واجب مشترك بين الأم والأب. يعني هناك كثير في العصر الحاضر يقول أن الأب هو مهمته فقط إنفاق المال وتحصيل الرزق في الخارج، ويترك تربية الأبناء ورعايتهم ويهملها، وذلك فهم قد جانبه الصواب. فإن الله تعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. والوقاية لا تكون إلا بالرعاية والتنشئة الحسنة للأبناء، الذي هو كما ذكرنا فرض على كلا الوالدين. وفي النهاية ندعو بدعاء النبي صلى الله عليه وسلم: سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.